يلا رح بلش اتلقى مجموعة من ال voice notes عدنا بنلحق بعد معنا شوية وقت. يلا. رح نسمع سوا. Bonsoir bonsoir. هلا bonsoirين، يا هلا. نحن متابعينكم كل يوم على اغاني اغاني. اهلا وسهلا. بخصوص تمثيلها لريتا حرب، صراحة كثير بيعجبني تمثيلها، شخصيتها، شكلها، يعني ال profile تبعها كثير حلو، وعن جد she's a lady. كثير حلو تمثيلها وشخصيتها. Thank you يا هنادي. Thank you هنادي. اول شيء خليني احيي الي شلوحي اللي عم يسمعنا، حبيبنا الي كمان. امبارح كنا بسيرتك بس بعدين بقول لك. لا الي اللي بدي اعرف. لا انا كنت مع حدا قرابته. بحييك الي. عبد الله كوراني مساء الخير. فراس تحية كبيرة للاموره ريتا، وانا بحب تمثيلها كثير. بنقول لريتا تابعي المسيرة ونحن بنحبك وبنحضرك دائما. عبد الله من عكار. رح اخذ كمان voice note. Bonsoir. اهلا. هويدا عم تحكي. هويدا. اهلا هويدا. أنا بحبها كثير لريتا، وأنا بصراحة هلا مصدومة كيف عم تقول لها حادث، ما عندي خبر بهالموضوع. سلامة قلبك، هيدا من العين قد ما أنت حلوة ومهضومة وأنيقة وجميلة. حبيبتي هيدا كله من ورا العين. سلامة قلبك، الله يشفيك يا رب. كثير كثير حبيبي، بس بدي اقول لك هو التفوق من 3 4 سنين نشوفك هالقد اكثر بكثير قوية، قديش انت قوية هلا بعد اكثر، يعني ما شاء الله، الله يحميك. Thank you يا هويدا. حدا عم بيقول لي الله يحميك، قد ايه بحبها هيدي، يعني محبة الناس المجانية هي نعمه من الله، يعني انا بحييكم thank you. بقول لك انه هلا الحمد لله الحمد لله انا بصحة جيدة. بعتذر ما في رح اقدر اسمع ال voice notes الطويل كتير لانه ما فينا نقدم حلقة بال voice note لانه بدنا نلحق نسمع اكبر عدد ممكن. يلا كمان voice note جديد على 71 98 9 98 9. بس حبيت أنا أوجه تحية لفراس ولريتا وإلا أهلا بالست نورة. ايه نورة بالخائن. Thank you الست نورة. لا بالخائن جوال بستيلاتو. اهلا. انا بس بدي اقول لك انه كثير حبيناك بالخائن والستيلاتو، وكيف بتجسدي هالشخصيات بطريقة رهيبة، تمثيلك بيعقد. بس قلنا زمان زمان ما شفناك على الشاشة اللبنانية، وهيك حابين نرجع نشوفك. يلا قريبا ان شاء الله قريبا. Thank you so much. Bonsoir فراس و bonsoir ضيفتك ريتا اللي بنحبها كثير كمذيعة وكممثلة من زمان لهلا. يعني ما فينا ننسى نحن كلنا ستيلاتو ولا الخائن ولا اسمه نصيب، واللي ان شاء الله يا رب تكون الاعمال اللي جاي بعد احلى واحلى. ان شاء الله. بنحبكم كثير وصوم مبارك على الجميع. Thank you thank you. يلا رح ناخذ كمان voice. أهلين ريتا، أنا دونا. أنت مو بس فنانة جميلة ومبدعة، أنت إنسانة طيبة وراقية، ودائما تخلين اللي يحبك يفخر فيك. حبيبتي. كل خطوة تسوينها تبينين قد إيش أنت قوية وشغوفة ومخلصة للي تقدمينه. أنا شخصيا جدا أحبك، أتمنى لك دائما النجاح والسعادة، والله يكتب لك أيام حلوة زيك. دونا يا حبيبي، دونا من السعودية، من ال fans، يعني بوجه لهم تحية، دونا وسهام فاتن وكل يلي كتار بالسعودية، بحبكم كتير وانتم بتعرفوا. يلا كمان voice note جديد. Bonsoir، بدي وجه تحية لريتا حرب. Okay. وبدي اقول لها انه انا كثير بحب تمثيلها. حبيبي thank you. متابعها بستيلاتو، وهلا عم تابع لها برنامجها اسمه نصيب. ايوه. كثير حبيت هالبرنامج. Thank you لك. Thank you thank you كثير. Bonjour. اهلا. ريتا حرب، انا ما عم بحضر اسمه نصيب، اخر مسلسل حضرت لها اياه كان الخائن. Okay. دور نورة. كان caractère كتير لبق لها صراحة، هي ممثلة مميزة. شخصيتها حلوة، فنانة مبدعة، تمثيلها حلو، بتتقن الدور بطريقة بتحمسك انك انت تشوف شو بدها تعمل. Thank you حبيبي، ميرسي لهالكلمات الحلوين، ميرسي. حلو. يلا كمان رح اخذ voice note. Bonjour فراس، bonjour ريتا. اول شيء الحمد لله على السلامة، وان شاء الله على طول من نجاح لنجاح. Thank you. وان شاء الله بضلك بصحتك. تاني شيء بخصوص قسمة ونصيب، انا تابعت الجزء الاول وحبيته كتير، بس كان في شغله، كان في شوية انحياز من طرفك لجهة ال couple اللي ربح، عم بحكيك honestly as a fan لقسمة ونصيب. وتاني شيء بخصوص المسلسلات المعربة، مش غلط انه يكون في بطولات جماعية لمسلسلات من قصص لبنانية ومن انتاج لبناني. Have a nice day. Thank you. لا هيدا انحكى فيها الانحياز للبناني، بس انه هو بالنهاية هن بيصوتوا، يعني هن اللي بيربحوا ال couple مش انا ما بصوت، هن بيصوتوا لبعض، فهن بيربحوا بعض حسب علاقاتهم. واكيد مش غلط، يعني حلو كمان بلبنان يكون في البطولة جماعية وكل الناس تاخد حقها، يعني لأنه في كتير talents. رح اخذ بعد اخر voice ين، بعتذر من الناس بس لأنه قطعنا الوقت. يلا. مرحبا، كيفك فراس؟ هلا. الحال؟ رمضان كريم. الله أكرم. واحلى تحية لاحلى ريتا حرب. Thank you حبيبي. ما فينا ما نتابعها بكل مسلسل بتفوت فيه وبتمثل فيه، يعني من الخائن لاستيلاتو وهلا بقسمة ونصيب. بتاخذ العقل يا ست ريتا، بتاخذ العقل. حبيبي merci merci. كلماتكم تاخذ العقل. Hi ريتا، اول شيء يعطيكم العافية. الله يعافيك. بدي اقول لك ريتا انه نحن كثير حابينك بالادوار اللي عم تعمليها بستيلاتو وبالخائن، بس ليه غايبة عنا بالمسلسلات؟ يعني حابين نشوفك بالمسلسلات، يعني توقعت انه نشوفك برمضان، يعني ما عم نشوفك الا على شاهد او على الMBC. ان شاء الله ان شاء الله نرجع نشوفك بمسلسلات لبنانية وأنا او لبنانية سورية pan Arab. وأنا وين هالغيبه؟ هيئتها هي وشركة الصباح وشركة Eagle مش besties على ما يبدو. ليش؟ أنا عملت نجاحات كتير معهم. ما بتتذكر طريق رغدة؟ كان بجنن. لا ما أنا بدي أسمع هيدا جواب حسب هيك، لا اطمن يعني. ايه لا اكيد. رح اخذ بعد voice واحد لانه من المملكة العربية السعودية، واضح انه كمان حدا من ال fans. Hi ريتا، أنا مرة أحبك، مرة مرة أحبك، ما تدري إيش كثر أنا فخورة فيك، وإن شاء الله أشوفك من نجاح لنجاح. Love you so much سهام. وأنا سهام. ايه حبيباتي بحبهم كتير، بعقدوا بعقدوا ال fans بالسعودية، تحية لهم وين ما كان. أنا ما بعتبرهم fans، يعني الكل بتعرف كم ولد عندي أنا؟ ملايين. اسم الله عليك بهالرشاقة. ايه بدك أعطيك الوصفة؟ Please.